السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا احلى متابعين في الدنيا؟ يا رب تكونوا بخير وصحة وسعادة. النهاردة عاملين لكم ريفيو عن الحلل اللي هي الجرانيت التركي. خلوا بالكم يا جماعة، والله ده ما اعلان وحياة اولادي. فانا جبت الطقم ده، عجبني جدا جدا، وجبت العرايس كتير قبل كده وشكروا فيه، فحبيت ان انا اجيبه واعرضه ويعني افيدكم بيه زي ما انا ما استفدت. يا رب ريفيو النهارده يعجبكم ونكون خفيفة على قلبكم، واسفة على الصوت المزعج بتاع الشارع عشان انا بصور على طول تلقائي. افتحي الكرتونة دي كده يا جنى. هو بيجي الكرتونة بيبقى فيها 4 حلل وطاسة، والمقابض اللي هي السيليكو دي اللي في الحلة اللي فوق دي بتبقى مغلفة كده يا جماعة. الأكياس دي والغطا برضو كل حاجة مغلفة. اسمه كوري. تمام. الجرانيت الكوري. وري يا جنى كده للسادة المشاهدين. ايوه شوفوا الغطا، قربي شوية للكاميرا كمان، لفي كده الغطا. جميل جدا جدا وفيه فتحات تهوية والخامة جميلة جدا. اقلبي الحلة كده، تحفة تحفة بجد. ودي علشان توزع الحرارة يا جماعة، جميلة جدا وسعره يعني كويس جدا بالنسبة للأطقم اللي احنا بنشوفها اليومين دول، بيبقى غلا بطريقة فظيعة. نزلي الحلة الصغيرة دي ووري السيركو كده اهو. بيجي معاها المقابض السيركو دي يا جماعة، 2 بس بيبقى موجودين معاهم في باكت كده، علشان يعني لو حبينا نشيلهم وكده ما يبقاش سخنة على ايدينا وكده. بس الصراحة يا جماعة حقيقي كل ست بتجهز بنتها او بتحب تجدد في بيتها بنصحها ان هي تجيب الحلل دي، تبقى جميلة جدا جدا. والطعام فيها ما بياخدش 10 دقايق وبيستوي، بيبقى زي الفل، وسهلة التنظيف، وما شاء الله عليها في التسوية تحفة، بالذات يا جماعة في المحشي. انا الصراحة جربتها كتير جدا في المحشي. والطاسة دي بتبقى جريل زي الجريل بالظبط. هاتيها كده يا جنى، وريها لحضرات المشاهدين على مهلك. معلش انا اسفه يا جماعه، انا اللي بصور عشان الجرين لاين عندي باظ، ولادي كسروه الحمد لله، فعقبال ما اجيب جرين لاين تاني. اهو زي ما شايفين حضراتكم كده. لفي الطاسه. لا ومتميزه يا جماعه كمان، دي مقاس 28. متميزه كمان يا جماعه بالبوزين اللي على الجنب دول، اللي لو حبيتي تصب منهم حاجه بيبقى سهله وجميله جدا. شو يعني جوس اي عصاره بتحبي ان انت تنزليها من الحاجات دي، جميله جدا زي ما جانا بتشاور لكم اهي. جميله جدا جدا جدا. ويا رب الفيديو ينول اعجاب حضراتكم، يعني ما يكونش ان انا ازعجتكم. اشوفكم الريفيو الجاي ان شاء الله، ومتنسوش اللايك والدعم الحلو عشان جنى. يلا يا حبايب قلبي، السلام عليكم، اشوفكم على خير، مع السلامه.